ما هو علاج الشخير؟ الشخير بيكون ناتج عن حاجتين، يا اما في لحميه في الانف، ودي غالبا بتبقى في صغار السن وفي الاطفال، او ان حاجه بنسميها اللهاه اللي هي في نهايه الفم بتسقط على القصبه الهوائيه فتعمل نقطه الشخير او الصوت العالي اثناء النوم. طبعا هو علاجها جراحي موجود، ان احنا بنزيل جزء من هذه اللهاه او بنشيل اللحميه. اما علاجها بالاعشاب فيعني هو مش جايب نتائج قوي، علشان برضو نكون صادقين مع حضراتكم، ولكنه ببساطه جدا هو اللي احنا قلناها قبل كده للجيوب الانفيه: زيت الزيتون 5 معالق هتغلى على النار، وهنضع معلقه من حبه البركه، بعد كده بيصفى وهتستخدم صباحا ومساء قبل النوم. مع التكرار بتجيب نتيجه طيبه من هذه الناحيه.